بفيديو اليوم راح أحاول أحقق معكم واحد من أحلام الطفولة. حاليا الشغلة هي قدام مني وراح أسافر لمكان بعيد إحساس رهيب لحتى أحققه. راح نشوفه سوا. خليكم معي. وصلت بعد يوم سفر بعدين منامة، وصلنا على المكان اللي أنا جاي من اسطنبول عشان الشيء اللي أنا أعمله هون، الشيء اللي أنا عن جد كان نفسي أعمله بالبندقية بإيطاليا. دقيقة خلونا نبدأ القصة من الأول. هذا حيكون شكلك وقتك تسافر على مدينة جديدة أو بوقت قصير بدون تخطيط، حتى منك عرفان وين رايح أو شو راح تشوف. لسه الدنيا سودة والله، الطريق مو مبين. طبعا وصلت على المحطة تبع القطار تبع السفر. الموضوع صار سهل كتير وقريب كتير. متحمس لجرب أول مرة قطار سفر من ولاية لولاية. حاليا قعدنا بقهوة وجبنا الفطور وعم نستنى الشاي ليجينا. أول إشي أول مرة راح أجرب قطار سفر من ولاية لولاية أو من مدينة لمدينة. هي واحد. اثنين، راح أزور مدينة جديدة بتركيا أنا ما كنت زايرها قبل هيك. ثلاثة، راح أجرب إشي أنا كان نفسي كثير أجربه، فالموضوع جدا ممتع بالنسبة لي. طبعا هي الصالة وهي الناس عم تطلع وحنروح نركب هلا حاليا. أكيد عم تسألوا حالكم شو سبب السفر ولوين أنا مسافر. خلوني أشرح لكم القصة من البداية. كنت قاعد عم بقلب باليوتيوب عادي، وفجأة بيطلع لي خبر هو اللي خلاني أزعل. سبب زعلي هو لأني بحب المدينة الإيطالية فينيسيا، وحلم حياتي كان إني أسافر عليها، وطبعاً أخذ التجربة وأركب السفن اللي بتمشي بالنهر. الحماس عالي جدا جدا جدا. الحلاوة بهذا القطار إنه حيمر على مدن كثيرة بالطريق، فحنشوف المدن وحنشوف الطريق الممتع اللي فيه كثير مناظر حلوة. طبعاً أنا هيك قريت عن القطار وهيك قريت عن المناظر، فرح نشوفه سوا، وحتكون لي أول تجربة بالسفر بالقطارات من مدينة لمدينة. طبعا هاي الإطلالة الأولية للمكان. جميل، الوضع جميل جدا. ومن هون قررت إني أعمل هاي التجربة، بس هاي المرة ما راح تكون بإيطاليا، لا هاي المرة راح تكون تركيا، وتحديداً بمدينة إسكيشهير. حاليا يا جماعة الخير وصلنا لإسكيشهير، وجربنا انه نروح ونسافر من اسطنبول لإسكيشهير عن طريق الترين السريع او القطار السريع. يا جماعة الخير كانت تجربة جدا رائعة. مشينا بالكوريدورات، شفنا الاماكن، وكان في مناظر طول الطريق حلوة وانبسطنا فيها. حاليا انا متواجد بإسكيشهير عند النهر تبعهم، والبلد صراحة كثير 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 هادية. حاليا نحن باليوم الثاني بمدينة إسكيشهير، واليوم عنا روحة وجولات جدا جميلة وأسطورية. ليش؟ اوكي يا جماعة الخير، شكرا لكم على المتابعة، واسف على المقاطعة لانه حاب اشكر واحد جدا مهم بهذا الفيديو. هو الشخص الداعم للفيديو الماضي والداعم للفيديوهات. مين هو؟ الداعم للفيديو الماضي هو خالد الشايف. شكرا كثير لك يا خالد. واذا حابين ذكر اسمكم معنا الفيديو الجاي لا تترددوا ابدا، في عندكم تحت الفيديو في زر اسمه شكرا، اكبس عليه وشوف الباقة اللي بتناسبك عشان يذكر معنا اسمك بالفيديو الجاي. بهذا النوع المحتوى لازم تدعمونا بشكرا واللايكات والشيرات وهي الشغلات. عموما ما راح اطول عليكم، ويلا كملوا استمتاع بالفيديو. نروح نركب اشي موجود بإسكيشهير وموجود بايطاليا، فهذا الاشي ميزة كثير حلوة بإسكيشهير، وبرضه وياكم تتابعوا وتشوفوا الرحلة من هلا لاخر الفيديو. بس قبل ما نفوت ونشوف الفيديوهات ونكمل الرحلة تبعيتنا، لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر التنبيه وتنشر المقطع بين كل اصحابك. حاب احكي شوي عن موضوع السكن والاسعار السكنات بإسكيشهير، فتعالوا شوف. طبعا هي الغرفة بتيجي بهذا الشكل. شوفوا الشغلات الجميلة، في عندك طاولة هون للشغل، عندك تلفزيون موجود فيه نتفليكس ويوتيوب، والتخت، غرفة قاعدة هيك لطيفة وخفيفة، ومطبخ صغير، والجميل الجميل حبيب القلب. فحاليا هذه الغرفة حتسألوني بكام، صح؟ ولا ما سألتوا؟
طب انا حجاوب. حاليا فت على الخريطة عشان طلع اسعار الاوتيلات باسكشير، بس عشان فرجيكم الليلة بكم باسكشير. تعالوا شوفوا. زي ما انتم شايفين 1900 900 1900 الفنادق هيك اسعارها، فبالطبيعي انك انت بدك تدفع المنامة تقريبا $50 بهذا الحدود، $50 وفما فوق. الغرفة اللي انتم شفتوها هلا حاليا نحن اخذينها بما يعادل 15 الى $18، يعني ولا اشي. هي تعتبر شقق فندقية. كيف ممكن تقدر توصل لهيك اسعار وكيف ممكن تلاقي هيك اسعار رح اعمل عليها فيديو. اذا بدكم اكتبوا لي تحت بالكومنتات، بعمل لكم فيديو كيف تقدروا تسافروا بطريقه جدا توفير فيها وبنفس الوقت بمكان زي ما انتم شايفين جميل جدا. يلا نمشي. وصلت بعد يوم سفر بعدين منامة، وصلنا على المكان اللي أنا جاي من اسطنبول عشان الشيء اللي أنا أعمله هون، الشيء اللي أنا عن جد كان نفسي أعمله بالبندقية بإيطاليا. حاليا الشغلة هي قدام مني، وأعتقد صار الموضوع واضح مع المي والنهر وزي هيك، فيلا معي بهالتجربة وخلينا نعيشها سوا. الإحساس ليش عم لكم إنه حلو؟ لأنه أول شيء القارب موجود زي منه بإيطاليا، رح أحط لكم صور وفيديوهات تشوفوها. إضافة لهيك النهر كمان موجود بمدينة البندقية تحديدا، والجسورة اللي بتعدي عليها مثل هي اللي هلا حنعدي عليها بالضبط، مثل هي. والله لطيف، أسطورية يا جماعة الخير، والله رهيبة رهيبة رهيبة. olması lazım dedi. Şimdi öyle bir şey var mı? حاليا يا جماعة الخير بعد التجربة عن جد رواق، هي فعليا اللي كنا راكبينها عن جد أسطورية. وخلص يومنا لهون باسكشهير، المشوار اللي أنا جاي عشانه سويته ولله الحمد. عموما بشوفكم الفيديو الجاي، لايك سبسكرايب وشير، نشر المقطع بكل مكان. بشوفكم الفيديو الجاي، كان معكم ليلى الثاني، سلام. إذا مفكر إنه انتهى الفيديو لهون فأنت غلطان. حاب أوجه لك رسالة إنه الحياة بدون أهداف ومغامرة ما لها معنى. مغامرة اليوم اللي انتوا شفتوها عشان أقدر أحقق حلم من أحلامي من أيام الطفولة كان كثير متعب، بس بنفس الوقت كانت ممتعة وفيها إنجاز. والسؤال إلك عزيزي المشاهد، إمتى آخر مغامرة وإنجاز عملته؟ شاركني بجوابك بالتعليقات. وهلأ بحب لكم سلام.